واخيرا بعد بحث طويل لقيت طنجرة اليبرة اللي عم بدور عليها. تعرفوا انه بتسع 185 لتر. اليوم رح افرش بيت العمر كلياته من وين؟ من القصر الملكي، مكان واحد فيه كل شيء بيلزمكم، كله high quality وبسعر حلو. تعالوا فرجيكم. هذا بريق الشاي اللي بينصحوا فيه الاطباء، بيزبط هيك يا man، حط لي اياه هون. انتم برايكم صحون البيت ابيض ولا اسود؟ ليش بفضل انا اجي على هيك محلات؟ خامات الموجودة هون عن جد اشي wow. عندهم دلات قهوة حلوة، تعال نختار لنا دلة. شوف لي هدول ما ألذهم. بتعرفوا انه القصر الملكي عنده قطع فيه عليها ضمان، يعني تخيلوا القوة. واخيرا لقيت محل بالامارات عنده ماركة بالازو. اللي ما بيعرف هالماركة راح عليه كتير. ابو شوف لي على هالاختراع، قرب قرب قرب. wow، هاي معشوقة. ايش هدول نكاشات سنين؟ شكلها نكاشة سنين كمان ثقيلة. إذا عم تبحثوا على الشغلات الوزنة عندهم هاي، يا إلهي أتوقع فيها 4 كيلو شيء. الله أكبر. شوف لي شوف لي شو الحق، 67 درهم. اي والله بتستاهل. بربكن شوفوا لي على هالمبخرة شقد لذيذة، كأنه ماسك في إيدي كأس العالم. هاي أنا مسكت كأس العالم ولسه عمكم كريستيانو ما مسكه. بالله شو حقها هاي؟ 129 يا بلاش. ترى في صواني لذيذة هون، هديك عجبتني هديك. تعال هذا طقم هالصواني هاد جميل جدا. بالله شوفوا لي ماشي مرتب. هذا حطه بدون ما تشوف السعر حتى. خيو انا هيك بس لقيت شغله ثقيلة فيها وزن، يعني هي مرتبه و wow، بس لقيت شغله خفيفة هي ما كويسة. هذا هو، هذا مشان نخفق البيضات. قصر الملكي عنده اقسام كثيرة، يعني اشو ما بدكم بتلاقوا، من الصواني للكاسات للصحون، أدوات المنزلية بشكل عام بتلاقوها موجودة عندهم. في شغلات تقايل وبنفس الوقت في شغلات عادية أنا شفتها. بس بدنا نحكي صراحة، إذا أنتم عم بتدوروا على شغلات تقايل تاخذوها لبيتكم ما بعد كم يوم تغيروها أو تكبوها، هذا المكان المناسب. بالنسبة لأصحاب المطاعم أتوقع هذا المكان المثالي لهم. شفت في كتير قصص بيحبوها أهل المطاعم. هذا كان فيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم، وكالعادة يا سادة الصلاة والحبيب تجلب السعادة.